Assalam, marhaba bikom, bienvenue encore une fois dans la chaîne YouTube de la page Facebook Au Naturel. اليوم رجعت لكم باش نعمل لكم une vidéo favori, donc les favoris du moment, c'est pas les favoris d'un mois particulier خاطر يظهر لي ما عملتش حتى مرة une vidéo favori. اما هذوما لي برودوي اللي باش نوريهم لكم هما لي فافوري نتاعي pour le moment. Ta femme a choisi maquillage ou أكثرية soin normalement. Donc j'étais malade, مريضة شادة الفرش حكي 3 ولا 4 أيام. ما دهوشتش وجهي غسلته بالماء كهو pendant 3-4 jours. Donc c'est pour ça que حالتي كي من هكا. ديجا عملت شعري بالزيت وباش ندخل من بعد ما نكمل الفيديو وندوش. كالعادة je m'excuse pour la lumière كان ماهيش باهية برشا و j'espère مانيش فلو كي المرة اللي فاتت. زعما هاكا عملت لكم حمير باش ما نظهرش تعيسة برشا وهاكا عيني محوقة حالة حليلة حسيت ما قلتو ما يقلقكمش ما شني فيكم je m'en fous. تحملوا بي باش نبداو بالبرودوي نعرفش كور سوا كور حسيب نبداو باللي باش يعرضني بي. هذا سي ان اوتي ولا فازا سي ان فافوري بور لو مومون. دونك انا عندي مشكله في ساقايا في ساعه تعمل لك الجلده الميته وفي ساعه تولي حرشه وحاله حليله وحاسيلو كل عام سورتو في الصيف وانا نقاسي. هذا مشيت للمغازان جينيرال خديتها ب 1800 ولا فازا هكا. ديجا بديت تصدد دونك ماهيش غاليه برشا والحاجه الباهيه اللي فيها برشا حاجات. دونك فيها هذه اللي نستعملها اول حاجه اللي هي تنحي الجلده الميته ومن بعد نعمل هذه تو بولش والكل ومن بعد نستعمل هذه وفي الاخر حاجه نستعمل هذه. وبالرسمي قاعده معناها تنحي لي الجلده الميته بالقدا يسكتوا ولا حاله تنحي لي الجلده الميته بالقدا وماهيش غاليه. دونك فريمون جي تروفي سا امبيكابل. نستعملها في الدوش من بعد ما تنفخ ساقايا بالقدا والا تنجموا تعملوا اون باسين تعبيوها بالماء دافي وشويه قارص ولا فزكيكه ومن بعد تحكوا بها ساقيكم ومن بعديكا تعملوا البوم هيدراتون والا البور والا اللي هو في ساقيكم و سافا مارشي جو بونس. انا بالرسمي ساقايا راهي حالتهم حليله وتوا بالرسمي ما عادش كيما قبل معناها ما عادش عندي القشره الميتاوليت كل ما ندخل ندوش نستعملها و elle marche très très bien pour moi. Donc voilà, ça c'est un premier item. حاجه اخرى نعملها في الدوش اللي هو شامبوان دوش هذايا مونوي دو تايتشي نتاع ايف روشي. قلت لكم وقت اللي عملت الفيديو اللي انا مانيش نستعمله باش نخليه الفاكونس ياخي ما صبرتش. ديجا هاني استعملت بريسك نصو. لودور اي جوست اتومبي. دونك انا هذا نستعمل فيه اكثريه كجل دوش مش كشامبوان. وكي نعملو في شعري نعملو جونغ بعد ما غسلت شعري بالطفل وكل شيء خاطر توا قاعده نغسل فيه بالطفل. بعد ما غسلت شعري نبدا والكل ناخذ شويه خاطر هو طرف يرغي برشا وما تستحقش برشا معناه. ناخذ شويه ونعجيه على شعري ويقعد شعري ريحته بنينه على الاخر بور تري لونطون. هذه الحاجه الباهيه فيه انه الريحه نتاعو تقعد بالقدا. دونك جادور لودور بالرسمي ريحه مارش هكا نتاع الصيف على الاخر نتاع تشيخ هكا في الدوش. Donc voilà, j'adore beaucoup ce produit خاطر ريحته مش على خاطر حاجة أخرى. un autre produit نستعملو pour le bain والكل فما هذايا سي علاش هكا
دونك فما لو برودوي هذا زاده اللي هو سي لو بان دويل اللي عملته انا بوستيت لكم ديجا مره بالفوتو سور فيسبوك، حطيت لكم شنو فيه بالضبط. عملته برشا عندي مده دونك جي اوبليي بالضبط شنو فيه، اما حسب ما نفكر فيه لويل دو نوا دو كوكو، لويل دوليف، لويل دافوكا، لويل دو ريسين، ما نعرفش شنو اخر فيه، اما فما هذوما اون غروند كونتيتي ويخلي الشعر ارطب بالكدا و نوري تري تري بيان لي شوفو. بعد يعني كي تغسل شعرك يهبط شعرك ارطب والكل. دونك جو ليم بوكو ديجا قريب نوفيه ونستعمل فيه انا واختي زاده عجبها برشا. وشنو اخر فما اوبسي فما لو بور دو كاريتي دونك قريب ديجا. دونك البور دو كاريتي نستعمل فيها برشا حاجات، نستعمل فيها سور مي ليف، في الليل ما نحطش بوم ليفغ، في الليل نحط بور دو كاريتي. ونستعمل فيها بور مي بيي كيما قلت لكم ساقاي شايحه برشا. دونك قبل ما نرقد نعمل بور دو كاريتي جو ماس تري تري بيان ونخليها هكاكا. و زيد لي كود والركيبي وكل حاسيلو لي زون تري سيش اللي نعرفهم عندي نعمل بور دو كاريتي و سا مارش فريمون تري تري بيان بور موا. زاده جيت بيريود بون توا قصيت خاطر منعرفش دخلت بعضها دنيتي دخلت بعضها حسيتها مع القرايه البيريود اللي فاتت والسيتونونس وكل لون فات نجحت وكملت القرايه حسيلو ارتحت هكا هو القرايه سي ديجا في. دونك جي يو مون ماستر وارتحت وهكا هو يزي فيه البركه. القرايه ما عادش عندي قرايه سي ان بو بيزار كوميم لتو مانيش مصدقه لي انا ما عادش كنت نحكي على البور دو كاريتي. دونك قلت لكم كنت نستعمل فيها على الكونتور دو مي زيو وبرسمي لاحظت معناها تحسن كبير برشا او نيفو دو لا تكستور الكونتور دي زيو نتاعي. والبريود اللي فاتت نقصوا بالكدا لي سيرن نتاعي شوف كو توا كيما قلت لكم مع ستريس القرايه وزدت مرضت وكل وليت حالتي تعيف حتى من ظويفري قرمشتهم حالتي حليله حاسه ما نحكي لكمش. دونك لو بور دو كاريتي سا سي دو بور دو كاريتي بروت 100% بروت دونك ما فيه حتى دي زاديتيف وماهوش بيريفي والكل. جو ليم بوكو سي ان برودوي ماست اف معناها. ونستعملو زادا لي بوانت نتاع شعري خاطر لي بوانت نتاع شعري شايحين برشا ومطرشقين وبرسمي الي تري تري بيان. نكملو دونك مع لي برودوي سوان. فما صابونتي دونك هذايا الصابونه نتاع وجهي اللي هي باللويل دوليف بور دو كاريتي بور دو لويل دو نيجيل وطفل اخضر و شابون فيجيتال ما فيها حتى ريحه. دونك سي ان سافون ا فروid sur gras donc il est surgraissé avec de l'huile de Niger. ماهيش الصابونه اللي كي va venir mousser vraiment برشا اما تنظف بالكدا وما تشيحش الوجه من بعد ما تنظف تخليك بالعكس وجهك ارطب والكل. دونك جو ليم بوكو il fait très très bien son boulot تنظف بالباهي elle respecte ma peau donc je n'ai rien à dire. عندي عام نغسل وجهي كان بلي سافون افخوا و جو سوي توجور ساتيسفيت. حاجه اخرى اللي نستعمل فيها اللي هو الهيدرولا نتاع تيتري. دونك ميم سي ديرنييرمون بالمرض وكل وجهي ماهوش طياره برشا اما ملي بديت سوان نتاعي الروتين سوان نتاعي الاخرانيه وجهي تحسن بالباهي. دونك جي موان اي موان دو بوتون سورتو او نيفو دو مي جو و ما بو va beaucoup mieux. دونك الهيدرولا دو تيتري عجبني برشا.
جو بونس كمان اللي عنده دور في l'état نتاع البوم تاعي توا. دونك سي ان favorite of the moment. Je l'aime beaucoup déjà. وصلت presque للنص واستعملته مرتين ولا ثلاثة زادة كوم بان دو بوش بان دو بوش كوم ركز أميمة ركز. Un autre favori du moment هو l'huile essentielle de Niaouli. C'est une huile essentielle purifiante et protectrice qui est beaucoup trop similaire à l'huile essentielle de tea tree. Elle est taslahiyser pour l'acné et tout. Donc j'ai utilisé beaucoup cette huile dernièrement. والحق نتاع ربي وجهي حسيته تحسن على قبل وصفي بالباهي على قبل. Donc j'aime vraiment beaucoup cette huile. Elle est vraiment très bien. وريحتها كالعادة قوية كيما ريحة l'huile essentielle de tea tree. Bon مش نفس الريحة أما à la limite ça pue, vraiment ça pue. J'aime pas du tout l'odeur أما elle fait l'affaire donc je l'aime. Une autre huile essentielle اللي استعملتها برشا وحبيتها برشا dernièrement هي l'huile essentielle de cèdre d'Atlas اللي خديتها كيما حكيت لكم في الفيديو الاول او مازال اللي عملتها. خديتها لشعري. دونك كيما تعرفوا عندي لي شوفو غرا ما عادش غرا برشا dernièrement اما مازال عندي لي بيليكول والكوير شوفولو نتاعي irrité. Donc هذه c'est une huile essentielle calmante et apaisante وباهية les cheveux gras. Donc بالرسمي elle calme très bien le cuir chevelu donc j'en suis très contente. Inch'Allah يسكتوا Inch'Allah. Et elle est purifiante donc soi-disant 2 en 1. Donc je l'aime beaucoup. بالرسمي elle est très calmante, elle est très apaisante, elle apaise la cuir chevelu بالكدا كل ما ندوش نستعملها كيف سواء نحطها مع بيسكو انا نعمل الخل قبل ما ندوش على القشره كيف سواء نحطها نزيدها للميلانج تاع الخل نتاعي والا نزيدها للميلانج نتاع البان دويل. Donc elle fait très bien le job. Je l'aime beaucoup. و 10 مليلتر باش تقعد pour un très bon moment. كيما قلت لكم استعملتها عندي برشا وكايني ما استعملتيش جمله. دونك نكملوا في لي برودوي سوان. un autre favori اللي هو البور كوربوريل شوكومانيا دو ذا بودي شوب دو بودي شوب. خديت قبل يظهر لي بيري وايلد بيري حاجه هكا. j'étais pas très contente de la texture ni de l'odeur en fait. Du coup استعملته comme crème pour les mains خاطر التكستور كانت كريم على الاخر يعني à la limite ça va devenir une texture laiteuse فهمتني خشمي هكا صدق. والريحه ما عجبتنيش برشا الحق. دونك كريت شوكومانيا قلت ناخذو وديما ناخذ en format 50 مليلتر. دونك خديت لو شوكومانيا puisque انا نحب ياسر لو شوكولا. Et voilà, j'ai pas trop utilisé نتسمى puisque c'est 50 ml. كيما قلت لكم قاعده نستعمل ياسر في البور دو كاريتي pour mon corps. هذا قاعده نحط فيه على ساقيا de temps en temps وقت اللي يبداو vraiment ils sont très secs. وعلى مرافقي زاده وقت اللي يبداو شاحين ياسر. وساعات نستعملو pour mes mains خاطر ايديا ساعات يبداو شاحين برشا. Donc voilà la texture, c'est une texture منعرفش كان تنجمو تشوفوا.
c'est une texture beurre vraiment et ça s'étale très très bien, ça s'absorbe très très bien. Ou l'odeur, c'est une odeur chocolatée vanillée. Une odeur chocolat lacté vanille. حاسيل وريحة بنينة، ريحة ما بين الشوكولاتة والحليب. شبيني هكا حاسيلو. C'est un très très bon produit. Je l'aime beaucoup, il est de un autre produit soin اللي هو hard as nails نتاع سالي هانسون اللي هو un durcisseur. Un soin durcissant, voilà, un durcisseur des ongles, Inch'Allah تسقطوا. Donc كانوا عندي مشكلة في ظويفري اللي هما ديجا توا ما عادش نخلط باش نثنيهم. قبل كنت نعمل هكا نثني ظفري يتكسروا في ساعة حالة حليلة. J'ai utilisé plusieurs produits باش نقويهم شوية. وفرانشمون النهار نحوس يظهرلي في ماريونو نتاع لافونو نتاع لافونو. دونك الفوندوز ما بروبوزي سو برودوي. من الاول خممت هكا قلت زعما خاطر غالي شويه يتسمى، نسيت لما حلب قداش خديته. اما قلت برا خلينا نجربو ميسالش اي جو لو ريغريت با. دونك نستعملو وحده والا نحطو قبل ما نعمل الفيرني. اي مي زونغل فون فريمون تري تري بيان. كي نتراو ظويفري هكا توا راهو خاطر قرمشتهم ما تكسروش وحدهم، ما عادش يتكسروا وحدهم. اما كون جو ستريس نولي ندور على ظويفري نقرمشهم malheureusement. Donc il est très très bien, c'est un très bon produit. يظل يزيد Effortless Chic, la page de Effortless Chic زاد بارطاجيتو sur sa page وقالت اللي هو باهي والكل. Donc j'adhère complètement. باهي c'est un très très bon produit. Il durcit vraiment les ongles. وما عندكمش فكرة كيفاش الظويفر كانوا ماهمش ظويفر، كانوا تقول معرفش طرف كيغط ولا حاجة تعملهم هكا يتلويو وحدهم في اي حكايه حاسيلو يتكسروا. دونك جيم بوكو سو برودوي ومازال عندي معناها استعملته عندي برشا وصلت براتيكمون حتى لهنا. دونك سي un très bon investissement. Un autre produit que j'utilise beaucoup en ce moment et que j'aime اللي هو البوم lèvres nourrissantes تاع Yves Rocher de la gamme bio. Il est très hydratant, il est très très bien, la composition n'est pas mauvaise. Un autre favori du moment هو الروج à lèvres هذايا de la gamme essentielle من عند ELF اللي هو Poche. Donc le voilà, ريحته باهية ياسر و je l'aime beaucoup. قاعدة نستعمل فيه برشا dernièrement. Voilà la couleur. أنا مانيش فاهم بلي كولور فلاشي ياسر. دونك هذايا بالنسبة للصيف ça me convient très très bien. à la limite كي نحب نعمل هكا ألوان soi-disant هكا estival نعمل des couleurs de ce genre. Et donc la gamme essentielle نتاع ELF نجمو تلقاوها في ELF تونس اللي هي في سكرة و vous pouvez la commander en ligne. Un autre produit que j'utilise beaucoup et que j'aime vraiment beaucoup اللي هو Excel Paré Long Lasting Volume Applique. j'ai même pas معناها من با انتبهت في اسمه شنو. دونك يشبه شويه نحس اللونكر à lèvres. فوالا جو لي سواتشي يا ماما خاطر هذايا صورت شطرها وقصت لي دونك عاود وشيح complètement comme vous voyez. Donc il chiche, c'est pas quelque chose d'hydratant, ça peut même assécher un peu les lèvres. اما يقعد ما يتنحاش
الريح نتاعو كيما الجلوس هو هكايا avec un embout mousse والكل والتكستور نتاعو تحس كل كريم والكل. دونك نعملو باش نعمل الامبر ليبس هكا اللي يبدا جونغ couleur فاتحة وتمشي تغميق au centre. Donc je le mets juste au centre pour donner l'effet les lèvres manga ou le col. Si vous voulez, je peux vous faire un tutoriel نوريكم كيفاش تعملوه. C'est très sympa هكا و c'est très féminin ou cute ou كل. J'aime beaucoup les Amber Lips, je trouve que c'est vraiment très sympa. Donc un autre produit favori اللي عندي برشا اللي خذيته استعملته ان بيريود ومن بعد قصت عليه رجعت له dernièrement هو الكريون هذايا بلوتو لايلاينر فوتر de chez Christian Ley. Donc c'est un bleu nuit. Je vous fais le swatch même si je sais pas si vous allez bien voir la couleur. C'est vraiment un bleu très foncé que j'aime beaucoup. J'aime le fait اللي l'embout نتاعو ساهل كيفاش تقد بيه وفان على الاخر. دونك فريمون سي تري بريسي ونجم نعمل بيه الوينجز هذوكم بالكدا ويقعد بالباهي. فواغ ساعات يفددني على خاطر كي نبدا نحي في المكياج يقعد التراس نتاعو ما يتنحاش بالكل. اما il est très très bien. c'est le numéro 02 خاطر عندهم واحد اخر يضل نوار وواحد مارون. en tout cas je l'aime beaucoup. voilà عندي حاجه اخرى نستعمل فيها ياسر dernièrement هي الباليت Unprotected نتاع فيفو. Donc là voilà la palette Unprotected. ملي شريتها ما عادش نستعمل في الباليت سليك. كان عندي بلوتو باليت سليك قاعد نستعمل في هذه وكم فواين نستعمل ياسر في الفاغ هذايا خاطر سي ان فاغ lumineux très très beau que je trouve vraiment trop beau. Donc c'est une palette très pigmentée. برشا عباد يقولوا تعمل ياسر دي شوت وانا الحق ما ظهرتليش تعمل ياسر دي شوت. بوتيتر زيد على خاطر انا مانيش من النوع اللي يستعمل لي فار ا بوبيير غاليين ياسر. دونك جو ني اوكين ايدي ديما ناخذ دي فار ا بوبيير كي جو تروف كيزون اون ان بون رابور كاليتي بري. عمري ما ناخذ ان فار ا بوبيير ب 30000 ولا حاجه. جو تروف كو سي فو. اما ابري تو كل واحد حر شنو يحب يعمل. ça je trouve c'est un très bon rapport qualité-prix. خديتها ب 20 دينار من عند la page اسمها Sonia Beauty World حاجة هكا. Et je trouve que c'est une très très bonne palette. Un autre produit que j'utilise toujours, tous les jours dernièrement هو l'arrowroot en poudre. Donc l'arrowroot en poudre c'est un extrait de plante. Donc ça laisse un toucher très doux et soyeux de peau. Ça laisse la peau très douce et très soyeuse. Déjà مرة صاحبتي مسكوشي قالت لي يا وجهك أرطب. J'étais très contente على خاطر au moins عرفت اللي هو ça laisse vraiment وجهي أرطب و ça matifie très très bien le visage. Déjà dernièrement قاعدة نستعمل فيه comme une poudre matifiante. Ça matifie très très bien le visage et ça fixe très très bien le maquillage. Bon, je fais pas de maquillage dernièrement, je fais absolument certainement pas de fond de teint. أما قاعدة نعمل في l'anti-cerne et ça fixe très très bien l'anti-cerne. حتى l'anti-cerne اللي ماهوش طيارة اللي généralement ما يشدليش بالكدا avec ça يشدلي بالباهي. Donc c'est vraiment un produit super top. C'est une poudre blanche qui m'a fait que de maïzena, qui m'a niché. Ama c'est de loin meilleur. C'est vraiment super comme produit. تنجموا تستعملوه هكا وحده تنجموا تعملوا بيه حاجات اخرين معناها vous l'incorporez dans des autres produits faits maison.
Donc c'est vraiment top de chez top. Je l'adore beaucoup ce produit. قاعدة نستعمل فيه pour قاعدة نستعمل فيه برشا وباش تشدني برشا ça c'est sûr وباش يوفى باش نعاود نشري منه sans aucune hésitation. Donc voilà pour cette vidéo, j'espère qu'elle vous a plu. سامحوني على الاخر على صوت الاولاد اللي يلعبوا tout au long de la vidéo. بالرسمي je peux rien faire. ما تصوروش ما صدقونيش كنقول لكم راهم 24 heures sur 24 يبداو هكايا، معناها تبارك الله عليهم. لا نفهم لا ما عندهم ما يعملوا لا ما عندهمش دار. Donc je peux vraiment rien faire. الشبابك الكل براتيكمون تحل على نفس البلاصه واللي هي البطحه واللي هما ديما يلعبوا فيها. Donc voilà. Sinon j'espère vraiment que la vidéo vous a plu, même si لقيت حاجات des parties تنحاو donc عاودت فيلميتهم à part. Mais j'espère que يعجبوكم mes favoris du moment. كاين جربتوا منهم حاجات وعجبوكم نتوما زادا قولوا لي en commentaire. Si vous voulez d'autres vidéos قولوا لي شنو تحبوا زادا en commentaire. N'hésitez pas à aimer la vidéo, ça va vraiment me faire plaisir. En plus c'est gratuit. Et bien évidemment n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne YouTube quelque part ici normalement, ou à aimer ma page Facebook. Dès qu'on atteint un nombre précis sur la page Facebook ou sur YouTube, je vais faire un concours. Donc partagez. Donc voilà pour cette vidéo, je vous embrasse très fort et salut, à la prochaine.